حي الله من جانا وعد ما هبتنا سماعة العود. أنا شايب العود وسوالفنا اليوم بنفتح لكم فيها أبواب الطيب وعلومه وسلومه وكل ما يخص العود من قديمة لليومه. العود ذوق وتربية وهوية، له في كل بيت قصة وفي كل مناسبة حضور. بهالسلسلة بنسولف لكم عن أنواع العود وكيف تختاره ومتى تتبخر وش تخلط وسلوم العيد وأصوله، وبنرد على سواليفكم ونحكي لكم من علوم الطيب اللي تورثناها جيلا عن جيل. إن كانك من محبين العود أو توك بادي تتعلم، حياك الله معنا. كل حلقة لك فيها علم وفائدة وريحة ما تنسى. أنا شايب العود وسواليفي كلها طيب. نشوفكم في الحلقة الجاية. طبتم وطاب بالكم.